ايه انا بدي اصور، بدي اشوف اسد انا واعمل يعمل فيديو. خليني اعمل هذا. خليني اروح امشي. انا رايح اسرق، رايح اسرق. هلا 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 بعدين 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 بحول شخصية غير وبحط دبل هذا واسمه ايه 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 لا. أنا شايفه شايفه يا شباب، شايفه. خلينا نروح، خلينا نروح، أنا بدي أروح أسوق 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 المكان. أنا هلا فقير ما عندي شيء، لازم أروح أسوق. هذا هون، هذا هون، هذا هون، والله أقتله. ما تخاف. ابلع. هات الطلقة الأول بسرعة، خليني أروح أبو دمي. أوه، أوه، أوه. شفتوا يا شباب كيف فرمتوا فرم؟ ما عجبك انت. ابلع. رجع اللوبي انت كمان. قبلكم هلا ما انا فقير وغني، بس عجلت بس. فرم يا شباب. ما تنتلفت. ما نعرف فقير وغني يا شباب. خلينا بس نعرف شو نفهم. وكون كبر طلع الأم. خليني نروح بس والله أفرم فرم. بنفس الوقت في واحد. لا ارجع اللوبي يلا. أزالي دم يا شباب. شوفوا إذا طلع معه طلع سكان. طلع سكان هذا بشوف. وتعالوا حتى نروح يا شباب. أوه. لا يا الله. كمبور كمبور. شفتوا يا شباب كمبور. وكان قاتلين كل 3. لو كنت قتلته كان حطيت ثلجة أنا يا ريت لحقت وحطيت ثلجة. يا أمة الله. متخفف صوتي. متخفف. وهون بكون وصلنا لنهاية الفيديو. إن شاء الله يكون الفيديو عجبكم.